السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. مرحبا بكم في قناه ديالي، قناه فاتي البحرين. اليوم داير واحد الطلعه مع صحاباتي هاو الصديقات ديالي البحرينيات. صراحه درت واحد الطلعه غزاله، كنتمنى انكم تشوفوها حتى الاخر. اليوم دايره واحد يعني الروز، دايره متبوس روبيان. كنتمنى انه يعجبكم. صراحه البنات كلشي حمق عليه، كلشي عجبهم. كنتمنى تنتما انكم يعجبكم وما تمشوش بعيد وبقاو معايا حتى اخر الفيديو ونبداو على بركه الله. بلاتي نسيت واحد الحاجه، شوف البنات ما تنساونيش باللايكات ديالكم والاشتراك باش تدعموا القناه ديالي باش تزيد شويه لقدام. واللي كيشاهدونا دابا اللي باقي ما داش اشتراك دير لنا اشتراك وما تنسايناش باللايك والتعليق. حطيت هنايا البصله وصلت البصيلات الصغار، كنت نقليهم لا زيت لا حتى حاجه. شوف ما فيه لا زيت لا والو، نيشان غير سخنت في النجره صافي حطيت فيها البصله. غنخليها حتى تدبل مزيان هاد البصله هادي واحد فوق 5 دقائق. عاد تبلينا هاد البصله هادي باش كتعطي النكهه ديالها غزاله صراحه. احسن انك ما تخليوها في الزيت. اول شيء غادي نخليها غير بحال هكا كما كتشوف. شوف البصله كيفاش تحمرات، هي تحمرات كامله بحال هكا. دابا عاد كندير واحد شويه ديال الزيت، كندير شويه الا غادي تقلى ليا فيه هذا ديالي. كندير الزيت، كندير معلقه كبيره ديال الثومه وسكينجبير. دايره لكم خلطه حلقه خاصه ديال هاد الثومه وسكينجبير هذا. غادي نضيف هكا الزبده حتى هي. صراحه ما تكونش كيجي فيه الزبده غزال، كتعطي نكهه زوينه. وكنحاول نقلل الزيت وندير الزبده لان الزبده كنحسبها صحيه اكثر من الزيت. كتذوب ليا ديك الزبده. شوفوا البصله كيفاش كتولي، صراحه كتولي غزاله. هاد البصله اللي كتولي هاد اللون هي كتعطي واحد النكهه، كتعطي واحد النكهه زوينه بزاف. دابا غندير الورقه ديال سيدنا موسى وحطيت الوريقات والورق ديال الكاري. انا الورق عند الكاري كندير بيبس، الا كان عندكم طري يكون مزيان، ولا ما كانش عندكم تصنعوا عليه ماشي مشكل. عندي هنا حبات ديال الهيل وعويضات ديال القرفه. انا هاد الكميه هذه عندي ما بين ديال 10 الاشخاص حتى 12 شخص، يعني ما بين 10 الناس حتى 12 الناس اللي عندي هنايا اللي غادي ندير. شي كتشوفوا شويه عندي زايد، يعني زايد العطريه عندي هنايا. شوف العطريه انا فايسه درت لكم حلقه خاصه حتى تشوفوها ديال التوابل عندي اللي كنطيب بها. قلت لكم كنطيب بها كل شيء، يعني جميع انواع ديال الرز اللي كنطيب بها. عندي معلقه كبيره هنايا دايره 2 معالق كبار ديال العطريه ديال التوابل اللي دايره. وهنايا عندي معلقه صغيره ديال الكركم اللي هو اللي هو خرقم عرق. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال الكمون، وعندي راس معلقه ديال البزار وراس معلقه صغيره ديال اللومي اللي هو الحامض ميبس ومطحون. كندير العطريه ديالي كامله حتى هي، وكندير اللومي اللي هو هكا صايم 3 وحيدات حتى هما كنديرهم. كنخلي شويه هادشي يتقلى. اللومي البنات ديما كما كنقول لكم كندير لهم جوج فتيحات، فتيحه من هكا وفتيحه من هنا، باش ملي كيغلى داك الماء فيه كيطلق لنا المذاق ديالو. كنزيد هنايا هكا شويه الربيع، والربيع داير غندير شويه ومازال غندير من بعد عاوتاني غنزيد الربيع هكا باش يتقلى. ماشي خاصو شويه يشرب ليا، يعني العطريه تعطي المذاق ديالها. العطريه كل ما كتقلى كتعطي داك اللوغو ديالها، كيعطي مذاق زوين. غير واحد شويه، واحد 3 دقائق، وغندير الروبيان ديالنا هو الكروفيت. غندير نزيد الحبات باقي، غنزيد الكروفيت اللي هو الروبيان باش تقلى. الروبيان البنات انا دايره هنايا 2 كيلو ديال الروبيان. ملي كتنقيوه يلاه راكم تعرفوا الروبيان اكثر فيه، يعني القشور ديالو كيكون كثير. ملي كتنقيوه يلاه كيعطيكم مقياس تبغوا ديروا حسب 10 ديال الاشخاص. هنا يعني انا دايره ماشي غير 2 كيلو، غتكون 2 كيلو شي حاجه لان محيده منها الروبيان صحيح اللي غادي نزوق به. دابا غنخليها تقلى مزيان. ترى الطنجره عندي صغيره شويه، راه غنبدلها. غادي نخلي هادشي وغادي نبدل الطنجره الثانيه اللي غندير فيها الروز. ما نخليهاش هنايا، غادي غير نخلي فيها وصافي. كنزيد البنات الملح على حسب الذوق، يعني انا غندير الملح غادي نقليه ومن بعد غادي نذوق. الا باقي خاصني غادي نزيد، لان الرز كيبغي الملحه. ما قوتش الملحه كيجي شويه ماسخ الرز. ديما ملي كنديرو الرز كنعاودو نذوقو شويه مريقه قبل ما نخليه ينشف. نخلي شويه يشرب المليحه، غير واحد شويه. البنات انا هنا غادي نزيد الكروفيت هكا انا بقشورو
ولكن منقياه واخا مقشور ديالو. حيدايا داك واحد كيكون في الظهر، واحد الخيط كيكون في الظهر كنحيدو له. غادي نخليه هنايا غير يشرب شويه ديال العطريه وغادي نحيدو، لان هذا غنخليه من بعد للتزيين. نخليه من الفوق، نخليه غير شويه يشرب، غير واحد شويه يشرب العطريه اللي كاينه هنا يتلبس بها، وغادي نحيدو كله. غنحيدو من هنايا. بغيت نزين به الصحن ديالنا من بعد. والبنات على الروبيان كل واحد يدير القياس ديالو، يعني ماشي شرط ان واحد يدير 2 كيلو ديال الروبيان، ولا انا دايره 2 كيلو لان عندي انا اليوم الضياف، لان خارجه مع صحباتي ان شاء الله. تشوفوا الخرجه ديالنا طلع لي طالعين، ودايرين كلشي غيدير الحوت، وهذاك الشيء دايره نيت كثير. اما انسان مع وليداتو كيلو ولا نص كيلو، داكشي القياس اللي بغا يدير. نديرو بالدجاج، هذا المسبوس كيدير بالدجاج عاوتاني، كل واحد على حسب القياس ديالو. هانتوما البنات شوفوا انا حيدت الروبيان، ماشي غير تلبس، راه حتى طياب طاب. تعرفوا الروبيان دغيا كيطيب تبارك الله، ما نقولكمش عرفتي شحال لذيذ صراحه. المذاق ديال العطريه صراحه غزال. البنات في الروز ديما يعني كثروا العطريه، ما تخافوش منها. هذا غندير الشبنت رانا كذا حلقه، يعني درت الروز فيه الشبنت. انا عندي مجمد، كندير مطيشه، طحنت مطيشه وحتى صاب ديال المطيشات اللي طحنتهم كنديرهم حتى هما. كنزيد واحد شويه ديال المطيشه ديال هكا الحك، معلقه صغيره اولا معلقه كبيره. المطيشه ديال الحك اللي بغيتو ديروها ما ديروهاش، انا حسب اللون اللي كتعطي واحد اللون في الروز باش يجي اللون زوين، لان المطيشه راه صافي يعني كافيه. المطيشه اللي درت 3 مطيشات، واخا تشوفوها كثيره راه حيت طحنت واحد شويه ديال الماء شي كاين. كما قلت لكم انا قلت درت شي طنجره كبيره، عندي طنجره غارقه، يعني ما خصنيش تكون هذا الكبر هذا اللي ما عنديش صغر من هذا الشيء، اما عندي صغيره ولا هذا الكبر هذا ماشي مشكل. انا درت فيها. دابا غادي ندير نزيد الماء. ملي درت ديك المطيشه غندير الماء كندير نص القياس ديال الماء، نص القياس ديال الروز، نفس القياس تماما. مثلا دايره 6 كيسان ديال الروز، دايره 6 كيسان ديال الماء، غير الماء طيبته، زدت الماء طايب. دابا غندير ندير الروز كما قلت لكم. نصفيه مزيان، ندير الروز. بعد ما صفيته مزيان، الروز خصو يتصفى مزيان لانه ريح خلاص درنا الماء. كما قلت لكم انا درت 6 الكيسان ديال الروز مع 6 الكيسان ديال الماء. الحلقات اخرين ديما كنقول لكم الروز ديما كتزيدوا، يعني درنا 6 كيسان ديال الروز ديروا 6 كيسان الماء، ديما كتزيدوا واحد الكاس ونص 2 كيسان ديال الماء تزيدوا. انا اليوم ما زدتش لان اليوم راك شفتوا مطيشه مطحونه مع الماء وكلشي، وكانت الماء يعني طلق داك الروبيان طلق شويه الماء وكلشي صافي. درت نفس ديال الروز، نفس كميه الروز نفس كميه ديال الماء. غادي نزين غير هكا مطيشه، غادي نحطها انا من بعد بصل التزيين، ما بغيتوش ما ديروهاش. غندير هكا الفله حاره صافي، وغادي نغطي عليها حتى يشرب الروز مزيان، لان البوطه باقا مجهده عندي. يشرب مزيان الروز. من بعد ما يشرب الروز عاد نقص البوطه تكون مهيله بحال الشمع. دابا نخليها مجهده حتى يشرب لي الروز هذا الماء كامل. بنات نسيت الربيع، حتى الربيع غنزيدو هكا من الفوق كما قلت لكم قبيله. رانا غنزيد الربيع اللي بقى كنديرو حتى هو باش كيعطي داك المذاق مزيان. الربيع كما درتوه راه كيعطي مذاق زوين في المسبوس ديال الروبيان. طبعا الشبنت حتى هو صراحه كيعطي واحد المذاق غزال. انا كيحمقني الشبنت مسبوس الروبيان، كيحمقني، كيجي غزال، كيجي زوين صراحه، واحد النكهه ديالو كيعطيها غزاله. المهم هذه الطريقه درتها شويه سريعه، كنتمنى ان يعجبكم، نتمنى ان يطلع مزيان ان شاء الله. انتم البنات دابا راه شرب داك الماء كامل، ديك المريقه كاع شربها الروز. دابا درتو على بوطه مهيله كي الشمعه، درتو على النار كي الشمعه. النار قبل كانت عاليه حتى كما قلت لكم تشرب، دابا النار مهيله. غادي نخليوه حتى يطيب. دابا غادي نغطيه كامل بابي الومنيوم مزيان ونخليه واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه. شوف كي داير الصراحه كيجا عرفتي واحد المذاق ديالو. والبنات نسيت الملحه، رانا زدت الملحه كما قلت لكم. ملي تذوقوا زيدوا الملحه. تقريبا زدت الملحه داكشي اللي درت في الاول زدتو دابا نفس المقدار ديال الملحه راه زدتو. ديما تذوقوا ملي يشرب ملي يبدا يغلي الروز مع الماء تذوقوا، شفتوا الملحه ناقصه تزيدوا الملحه. ما تحنوش في الروز، لان الروز ماشي بحال المرقه، الروز كيحتاج الملحه. المهم كما قلت لكم شوفوا الصراحه غزال لا اللون ديالو ولا المذاق ديالو دقتو ان شاء الله يجي غزال ان شاء الله. كنتمنى ان يجي زوين، لان كما قلت لكم غدا الطلعه ديالي مع البنات
ماشي اي بنات، البنات اليوم صحاباتي موظفات اللي معايا بحرينيات، لان اللي غياكلوا الرز صحاب الرز ولا غياكلوا هذا الرز هذا. ها انتم كيفاش درت ليه كامل، حكمته كله باش حطيته وغادي نغطيه وغادي نخليه كما قلت لكم واحد نص ساعه. انا غادي نخليه باذن الله. انتم البنات وجد دابا الرز نفتح عليه. صراحه جا غزال، ما نقول لكمش صراحه، غير الريحه ديالو كتشهي، ولكن يعني الحكم غيكون عند صحاباتي ان شاء الله الصديقات ديالي، هما اللي غيحكموا على الرز. صراحه شوفوا كميه الرز حبه على اختها، يعني ما معجن ما حتى شي حاجه، كيجي مزيان كيجي لذيذ. صراحه غزال زوين لذيذ لذيذ لذيذ. دابا انا كنوجد الدقوس حتى هو باش غديه معايا، لانه هما كيبغيو يدوزوا العيش بالدقوس، ضروري شي حاجه يدوز بها الرز. كنصاوبوا ليهم وان شاء الله في التقديم غادي نشوفوا الراي ديال صحاباتي ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم صحاباتي كلهم بحرينيات، يعني كيفهموا في الرز مزيان، هما اللي يعطونا النتيجه ديالهم، اخر نتيجه هما يعطوها لنا. ها انتم شوف تبارك الله ما شاء الله عليا وخلاص. تبارك الله على كل المغربيات، صراحه المغربيات كلهم ما كيطيبوا كيضبطوا الحاجه. شوف الرز يعني حبه على حبه معجن ما حتى شي حاجه، جا زوين. دابا على قلت البحرين غادي نشم ونحط في الحراره ديالي اللي غندي معايا عند البنات. صافي ها هي حطيت في الحراره، وهذا باش غادي ان شاء الله غادي نزوق الرز للتزيين باش غادي نزينو، والتقديم الاخر ان شاء الله تشوفوا معايا تطلع مع البنات. بقاو معنا ما تمشوش بعيد. هاي الحسن الصافي هاي صافي ما شاء الله حلا مع البحر. عادي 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 والله يا المحجرات. شو ما شاء الله الجو وايد حلو، الجو غزال، الجو غزال غزال الجو، الجو زوين. هاد النوعية تقول الشعري، الشعري صح؟ هاي النوعية الشعري زوين صراحة لذيذ. هاي الصافي، هذا محب الخليجيين، هو الصافي هو الصافي. احنا السردين حنايا صافي أمنية ديال صافي يا صاحبي. صافي عندنا يعني خلاص، يعني خلاص صافي خلاص خلاص خلصنا. ايه البحر ما شاء الله، البحر بحر غزال. عارف شوفوا هذا شنو جهتي اليوم؟ الطبخ المصرية يا مصرية. الله شنو هاي صالونة؟ لا هذه شربيها شوف ديال سمك. لا لا سمك ما شاء الله. وهاي العيش الرز. ايه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بس ما شاء الله عليه. يبرد عاد يبرد. بطني وي وي. هذا سميتو الميد صح؟ الميد اسمه الميد. هي كتوحم تسمح لينا. طوروها تبارك الله. هذا الميد وهذا شو سميتو؟ فسكرة والميد. هذا نوعية الميد الفسكرة، يعني صبعي وايد عود يبين. ما كاين الميد والشعري، الفسكرة اللي عندها في المقلة. الحوت تبارك الله شحال غزال. اليوم الماكله ديالنا كلها حوت، سمك. انا نقول ما تقولي الحوت لان الحوت هو حوت كبير ما شاء الله. هذا كنتسناو تا هو يغلي، هو زويون اللي كتوحم تسمح لينا البنات. المقانات كلها حاجه الاكل. البحر ما شاء الله الجو غزال. ماكله الحوت على البحر، كلشي على البحر. ما كاين هنايا من بعد كاينه الموسيقى. صراحه منطقه غزاله، منطقه سميتها سترا، هذا كورنيش سترا، يعني صراحه منطقه زوينه. فين جينا حتى الجلسه هنايا روعه، نقولكش الجلسه هنا غزاله صراحه. البحر والحوت يا سلام. البنات يلعبون
الو فاطمه، شخبارك؟ زينه. هذا هو الصحن ديالي، ها هو الجد صراحه جا غزال. نشوفوا دابا التقويم من عند البنات. شخبار؟ تعال شو اسمك؟ نور يلا. قلت لك انت لاتينه. صبرا حلو مضبوط. لا صبرا. كل البنات حكموا زوين، عجبهم البنات. شريتكم خنصور. صوري فاطمه. فاطمه اش رايك في المدبوس؟ شيء خطير خيال. صوري ترسيله. يا سلام. طرشوله. هات الان شاي. نقولها بالمنجز. زين. حلو. شهوته بالضبط. حطوا لي فوق. يلا قاعد نجيب. اعطيني صحن. يا شو اسمك؟ جيبي صحن احط حد في حد وفاء حد كان. عيش ابيض. ما حطي عيش. تعال مني. السلطه بعد يمك هذه. السلطه بعد نفتحها. حطي حتى عيش ابيض. اقعد على الصينيه البنيه دي، شيل السكوتر وحط الاكل وقعد. يابس فاطمه هي يابس اكل مع شيخه حط راس من هناك احد. لا بنات نقص بعيد. الصحن ديالي ما قلت الصراحه لذيذ، ما نقول لكم الصراحه كلشي الماكله كلها لذيذه زوينه. بعدين باخذها. اوكي ايش قلتي؟ لا بقى ترى اذا فطمت على الحبايبه. كيكه محشيه كيك. يعني دم طيح الحافظ. والله حسبت امه هنا. صراحه الجو غزال هنايا، واحد المنظر غزال واحد المنظر فن. الخبز الطيور، هذا النورس كيكون في البحر. ما شاء الله شحال ديال الطيور. بلاصه شحال غزاله تاعي صراحه، منظر غزال. شوفوا هاد البلاصه كيقولها سترة. ما كنا ورس خداو الخبز. شوفي ياكلوا الخبز، ياكلونه. شفتي فاطمه؟ كنا ورس ياكل الخبز. لا الخبز دار طريق مشى مشى الطوست. ما شاء الله حلوين. البنات فطوم. هلا فاطمة. الحديقة اللي ورا، الحديقة زوينة صراحة، الجلسة فيها غزالة. مرة أخرى إن شاء الله نمشي كورنيش ثاني، نصور لكم بلاصة أخرى بإذن الله. كما قلت لكم البلاصة تبقى سترة، هذا ممشى سترة. صراحة أنا أول مرة كنجي ليه، أنا واخا يعني كاينة في البحرين مدة طويلة، بس أول مرة كنجي مع البنات لهاد الكورنيش ديال سترة. صراحة عجبني بزاف، زوين. مرة أخرى إن شاء الله نجيبو وليداتي هنايا. كنتمنى البنات الفيديو يكون عجبكم، وحتى لهنا كنقول لكم السلامة. وما تنساوناش البنات باللايكات ديالكم والاشتراك، ومع السلامة في فيديو ثاني إن شاء الله. الصراحه ما سخيناش نمشيو. شوف الدنيا باقا عامره الطوموبيلات وكل شيء، لان كاينه العطله، ولكن حنا مازال ما خديناش العطله، باقي لنا هاد السيمانه ان شاء الله. والله الا الدنيا باقا غزاله، الدنيا باقا عامره. شحال ديال الناس ما شاء الله. تبارك الله. كورنيش شحال زويون من هنايا، كورنيش غزال صراحه.
كورنيش غزال. هاكا نحط قهوة اللي بغا يجلس هنا. خليكم باي باي.